الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المخلوقين سيدنا محمد وعلى آله ومن صار على منواله ومنهاجه إلى يوم الدين. أيها الإخوة في الله، نحن وإياكم من جديد مع قصة جديدة من قصص إسلامية، وقصة اليوم هي قصة نوح عليه السلام. لقد مرت أعوام على موت سيدنا آدم عليه السلام، وتغيرت أشياء كثيرة في الأرض بعد مرور 10 قرون على موت آدم عليه السلام، وعاد العصيان والطغيان إلى الأرض مرة أخرى، وكان البشر في حاجة إلى رسول يعيدهم إلى رب العالمين وإلى سواء السبيل. وقد ولد سيدنا نوح عليه السلام بعد وفاة آدم ب126 سنة كما ذكره ابن جرير رحمه الله، وعاش أكثر من 1000 سنة. وكان نوح كثير الشكر، كان يشكر الله سبحانه وتعالى ويحمده على كل شيء، ولهذا سماه الله عبدا شكورا. قال تعالى: إنه كان عبدا شكورا. واختار الله عبده الشكور ليرسله نبيا إلى قومه، فخرج نوح على قومه يدعوهم إلى عبادة رب العالمين وإلى ترك عبادة الأوثان. قال تعالى: ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. مرت الأعوام ونوح يدعو قومه، وكلما دعاهم إلى الله سبحانه وتعالى ليغفر لهم فروا منه، وجعلوا أصابعهم في آذانهم، واستغشوا ثيابهم، واستكبروا استكبارا عن سماع الحق، فلم يزدهم ذلك إلا عنادا وتكبرا، بل هددوا نوحا عليه السلام بالسب واللعن والتخويف وتشديد الوعيد، وكانوا أكثر الناس تمردا وكفرا وعصيانا. قال تعالى: قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويوخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يوخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. هنالك دعا نوح ربه أني مغلوب فانتصر. قال تعالى: فدعا ربه أني مغلوب فانتصر، فأوحى الله إليه أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يصنعون. قال تعالى: وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. وأمره الله سبحانه وتعالى أن يصنع فلكا عظيما لم يصنع مثله في التاريخ، لأنه بأمر من الله وتعليمه وعلى مري منه وبمساعدة جبريل عليه السلام والملائكة. وبدأ نوح يغرس الأشجار ويزرعه ليصنع منه السفينة العظيمة، وانتظر نوح عليه السلام لسنوات ليقطع ما زرعه. وبدأ سيدنا نوح يبني السفينة العظيمة، ويمر عليه الكفار فيسخرون منه لعدم وجود أنهار قريبة أو بحار. قال تعالى: ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من ياتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. وانتهى نوح عليه السلام من صنع السفينة العظيمة بأمر من الله، فأمره الله سبحانه وتعالى أن يحمل في السفينة
زوجين اثنين من كل حيوان وطير ووحش. وبدأ الصعود إلى السفينة، وصعد من آمن بنوح، وكان عدد من آمن به قليلا. قال تعالى: حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وجلس نوح عليه السلام ينتظر أمر ربه بالصعود، وجعل الله له علامة على ذلك، وهي إذا فار التنور. ثم جاء أمر الله سبحانه وتعالى ففتح أبواب السماء ماء، وفجر الأرض عيونا، فالتقى ماء السماء مع ماء الأرض على أمر قد قدر، وعلى أمر قدره الله سبحانه وتعالى. وارتفعت المياه على وجه الأرض حتى تجاوزت قمم الأشجار وقمم الجبال، وغطت سطح الأرض كله. فصعد إلى السفينة كل من آمن بنوح عليه السلام إلا زوجته وابنه، كان كافرين. وبدأت السفينة بالسير بأمر من الله، ونادى نوح ابنه وكان في معزل عنه: يا بني اركب معنا ولا تكن مع الهالكين. قال ابنه: سوف أصعد إلى رأس الجبل أتحصن به، ظنا منه أن الماء لن يصل إليه ولن يصل إلى قمم الجبال. فقال له نوح: لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم الله. وحال الموج بين نوح وابنه فكان من المغرقين. قال تعالى: وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال: سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال: لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. حال بينهما الموج فكان ابن نوح من المغرقين. وشاءت رحمة الله سبحانه وتعالى أن يغرق الابن بعيدا عن أعين الأب رحمة به لكي لا يشاهد مصرع ابنه. واستمر الطوفان على وجه الأرض حتى هلك كل شيء غرق، ولم يعد باقيا من الحياة والأحياء سوى السفينة التي تحمل نوحا والمؤمنين. واستمر الطوفان زمانا طويلا لا نعرف مقداره. ثم أمر الله سبحانه وتعالى السماء أن تمسك عن المطر، وأمر الأرض أن تبتلع الماء، وأمر السفينة أن تقف على الجود وهو جبل على العراق. قال تعالى: وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجود وقيل بعدا للقوم الظالمين. وأمر الله سبحانه وتعالى نوحا أن يهبط من السفينة محاطا ببركة من الله ورعايته وبسلام منه. أن المؤمنين بدأ حياة جديدة على وجه الأرض. أيها المسلمون، إن في قصة نوح عبرا وعظات. من العبر التي فيها أن يعلم الإنسان أن الحق مهما طال سينتصر لا محالة، وأن الباطل سيزهق لا محالة. ومن العبر التي فيها أن يصبر الإنسان، وأن يعلم أن بعد الصبر يأتي النصر، وأن الباطل مهما طال سيزهق وسينتصر الحق. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.